The action. Hey everybody! Hey everybody! أهلين حبايب قلبي، انتوا هلا تسمعوا في التوم بوين 6. You are listening to 10.6 on EFM Radio. ايه من ده التوب 6. صباح العصافر والفراشات للطنطونات والتتوات وتوا 10.6 بدات. الخبر الاول يجينا من عند l'actrice française تاتا اودري توتو اللي قالت يا طون ما فماش حاجة délicate قد المراة. انا موافقك يا تاتا. بعد اللي بناتنا هوني كي تعيط لخوها وما يجاوبهاش تمشي طول الفيسبوك نتاعها وتكتب قلوب البشر تغيرت. الاخبار الثاني يجينا من عند طون ايروس رامازوتي اللي قال يا طون كي كنت نقرا études كنت ديما نخمم شنيا باش نغني من بعد. برجولية طون قدك شي تافه. تي هوني التلميذ التونسي في l'études يبدا يخمم قداش الاستاذ نتاعو يصور فلوس في الشهر. الاخبار الثالث يجينا من عند طون 50 سنت اللي عامل كلبه طباخ لاهي بيه. حسيلو مقوى سعدو كلبك يا طون، خاطر في تونس عندنا الكلب مش حيوان لحم، هو حيوان عاشب بعد اللي ياكل الكسكسي والفول واللي تحب انت. صحيح والله، صحيح والله، يتكلم مرة في كسكسي والله. الاخبار الرابع يجينا من عند تاتا نانسي عجرم اللي قالت انا اثير الفتنة بين الرجال. هذاك علاش استدعينا طون فوزي البنزرتي باش يعطينا رايه في الموضوع. السلام عليكم في السلام. انا حبيت نحكي معناها حكاية الفتنة ذيك والحكاية ما فماش فتنة بين الرجال والحكاية معناها اكثر ولا اقل، معناها كان فما فتنة تصورها تجي بين المدرب والمدافع. معناها الكلام هذا اللي باش نقوله تحمل فيه مسؤوليتي كاملة في الكلام. معناها مدرب المنتخب كريم حاكم اكثر ولا اقل، معناها وتي زياد تعرف معناها الكلام هذا اللي باش نقوله تو كريم حقي ومدرب المنتخب معناها فما الفتنة موجودة بيناتهم. معناها عف علينا في التلاهي زياد، عف علينا، سيب الراجل خليك positif معناها اكثر ولا اقل. معناها يعطيك الصحة، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة فوزي البنزرتي، يعطيك الصحة زياد، تحية لزياد، يعطيك الصحة، ميرسي زياد مكي. كانت هذه 10.6.